قبل ما نبداو هاد la vidéo هادي، قررت انني ن partager معكم ونشارك معكم الارباح ديال واحد الفيديو جاب 74 دولار اللي هي تقريبا 750 درهم مغربيه. هاد الفيديو ماشي ديالي وانما ديال واحد المغربي ناشرو في الحساب ديالو على تيك توك، وضرب ليه تقريبا على حساب ما قال هو 3 الملايين ديال المشاهدات وجمع ليه هاد المبلغ هذا. علاش وريتكم هاد ال screen هادي ديال هاد الدري؟ تحيه ليه باش تحفزوا اكثر واكثر وتعرفوا ان الربح من يوتيوب، من تيك توك ومن فيسبوك راه شي حاجه مزيانه. ماشي بالضروره انت كل فيديو غتدخل فيه 750 درهم، تقدر انت الشهر كله تجمع غير 750 درهم، ولكن بالله عليك شكون عطاك 750 درهم؟ واش ماشي اضافه كبيره ليك؟ ودابا اجي نهضروا في الموضوع ديالنا الاخوان. فيسبوك تفاجئنا، وتقريبا بعد ما داز عام كامل وفيسبوك ما كانوش فيه شروط الربح، يعني كنتي كتبقى تحط في المحتوى وتسنى تجيك الدعوه ديال الربح، تقدر تجيك تقدر ما تجيكش. دابا بعض صناع المحتوى بدا كيطلع عندهم في فيسبوك ان فعلا فيسبوك ردات شروط الربح، ولكن شروط جديده. وهنا الاخوان غادي نشوفوا هاد الشروط هادو، غنقولوا واش ساهلين ولا صعاب بكل موضوعيه. اذا كما كتشوفوا الشروط اللي بداو كيطلعوا عند بعض صناع المحتوى، ماشي عند كلشي، ولكن المهم طالما طلعوا عند شي وحدين يعني راه غيطلعوا عند كلشي بالتدريج. الشروط العدد ديالهم 6. الشرط الاول هو ان العمر ديالك خاصو يكون على الاقل 18 عام، وهذه شي حاجه سهله. ثاني حاجه يجب ان تكون مقيم في بلد مؤهل، يعني تكون ساكن في بلد كيسمح الربح من فيسبوك، والمغرب فعلا مسموح انك تربح من الفيسبوك. ثالث حاجه هو انك تكون دازت على الاقل شهر باش صايبتي الصفحه ولا ال profile ديالك، وحتى هذه سهله. رابع حاجه هو تنشر على الاقل 3 ديال الريلزات في اخر 3 شهور، وهذه حتى شي حاجه سهله. الشرط الخامس الحصول على 10,000 متابع على الاقل، وحتى هي بالنسبه لي شي حاجه سهله، زعما باش نكونوا منطقيين في فيسبوك 10,000 متابع راه ماشي شي حاجه صعيبه. ثم اخر شرط واللي هو اللي شويه صعيب هو انك تحصل على 150,000 مشاهده فريده خلال اخر شهر. هذه شويه صعيبه. علاش؟ اولا لانه عندك غير شهر خاصك تجمع فيه 150,000 مشاهده، غير شويه صعيبه، راه تقدر تحط فيديو واحد يضرب لك مليون ولا جوج، لان فيسبوك اسهل منصه كينتشروا فيها الفيديوهات. donc هذا الشرط الاخر راه ما يبانش لك ما يخلعكش، باش نكونوا منطقيين الدراري. غير كاينه واحد الاشاره تم ديك مشاهده فريده، ديك فريده ما عرفتش كيقصدوا بها فيسبوك، mais غالبا كيقصدوا ان المحتوى ديالك خاصو يكون اصلي، الفيديوهات يكونوا منشورين في الغالب بجوده عاليه، يعني 1080 والفوق، ما يكونوش فيديوهات مضبين، والمتابعين يحاولوا يعني الناس اللي غيتفرجوا فيك يكونوا تفرجوا داك الفيديو لمده طويله، يعني مش دخلوا شافوه وخرجوا. اذا الاخوان vraiment الشروط جداد اللي وصلوا لبعض صناع المحتوى على فيسبوك، انا جاوني شروط ساهلين بزاف، ونقدر نقول لكم دابا بهاد الشروط الا تعموا على كل شيء راه فيسبوك هو اسهل منصه تقدر تربح فيها دابا في العالم، يعني اكثر منصه تقدر تحقق فيها الربح هي فيسبوك. في الختام ما تنساوش ديروا معكم متابعه، اشتراك ضروري، وخلي شي تعليق زوين، ولا كان عندك شي سؤال مرحبا راه نجاوب عليه بكل سرور.